ما كذبش عليك. شي اوروبا والله واخا تكون كدير 60 مليون، والله تا غنمشي ليها، غنخوي هاد البلاد، حيت هاد البلاد مابقاش عندنا فيها العيشة حنايا. البلاد ولا ديال العصابات، البلاد ولا ديال صحاب التليفونات. انا حاليا دابا يا ريت ما كرهتش نقول لهم اسقاط الجنسيه، انا ماشي مغربي. انا كنقولها ونعاود نقولها، اسقاط الجنسيه، انا ما بقيتش مغربي. هذيك la carte كولوها، بقى عندنا ما نديرو بديك la carte ديالكم. الظلم والنفاق حنا كنعيشوا فيه، الحقره حنا كنعيشوا فيها. باش انا مغربي؟ باش؟ وربي. باش انا مغربي؟ باش تجي دير ليا ديالي، تجي تمارس عليا ديك السلطة ديالك، تجي تمارس عليك القمع ديالك اللي كتقمع انت، بغا تقمعني حتى انا، وما غنتقمعش لك. انا براسي مرفوع، فهمتي؟ كندوي معاك بالوراق وكندوي معاك براسي مرفوع. كيتك انت امام الله اش غتقول لي؟ تقول لي راه عيطوا لي في التليفون؟ ما يفكوك حتى واحد. امام الله غتعاقب انت وغتلقاني واقف لك على راسك. انا تحية وتحية لجميع الصحافة هذيك اختي الوالدة عندي ماتت في 2014. الله يرحمها مسكينه. بس هي مسكينه كتبكي وكتشوف الدار ديال جدها. الدار ديال جدي راه شنو هو، راه ماشي سمعوني عليه فاش توفى مسكين جدي، سمعوني عليه. دريس. والحمد لله على كل حال. اي حاجة نتوقعوها، اللي نعس وفاق كيصبح يحكم. وكاين بعض السلام عليكم اخوان اخوات، السلام الله عليكم اجمعين. هيهات انتم هيهات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا رب العالمين انا ما كنتم. هاد السيد اللي شفنا دابا من واحد من الملايين، ملايين المغاربة اللي عارفين الحقيقه، المغاربة اللي دابا كيقول لك ولو تسوى 60 100 مليون غادي نخوي غادي نخوي، وكيطالبوا كاع اسقاط الجنسية المغربية الشريفة العفيفة اللي عندها 12 قرن في الاحلام. كنعتذر عن ذلك. ملي غنبدا الفيديو نبدا بواحد القصه، هما جوج قصص الا قدرتوا تصبروا معايا الخوت، لانها مهمة بزاف لذاك الانسان اللي هو عياشي ولا خرياشي ولا صهياشي ولا حمرياشي ولا اللي بغيتي تسمى ولا بغلياشي، كاينه حتى بغلياشي حتى هي كاينه. يعني الانسان اللي كيفهم المفهوم ديال الوطنية هي تعبد الملك، هي تقول ان الملك هو شنو؟ الملك مجرد انسان غادي يموت بحال بزاف ديال الناس، غيدير في القبر وغيتحاسب بحال بحالو، ما عندوش امتيازات، ولكن هما عندهم امتيازات. هو شريف، شريف عنده بطاقة، غير غادي تردك انسان. يعني تشوف راسك ماشي انسان، الا كتقول انت انسان تبان لك انت ماشي انسان، انما مجرد قرد، انسان زريبي بهيمي حيواني ما باغيش يفهم. فانا عندي جوج ديال القصص باش نقول لك علاش كتهاجر او لا. لا حنا راه حنا بخير، الكذوب ديال الخرياشه والبهاليل المهابيل والبهاليل. فعندنا جوج ديال الناس تعرفت عليهم انا شخصيا، واعوذ بالله ما قلت انا. عندنا جوج ديال ال prototypes، نماذج اللي هما عياشه وخرياشه، يعني شوية من كدا وهذه بغاو يربيو ديك الوطنية في الابناء ديالهم وجاو لاوروبا، جاو لاسبانيا. عندنا المهيدي والعربي، غادي نبداو بالعربي قبل المهيدي وغتعرفوا علاش. غادي نسهل نسربي القضية باش ما نطولش، حيت واحد المرة كنت درت فيديو قلت علاش الانسان ملي كيجي لاوروبا وكيجيب ولادو كيفكر انه يرجع للمغرب. المغرب ولا اي وطن عربي ولا كما بغى يكون، لان هذا غلط. العربي واحد الانسان اللي جا لاوروبا عنده واحد 23 سنة في العمر ديالو، شاب يعني بخير وعلى خير، en forme. قرر انه يبدا الحياة ديالو هنايا ويخدم ويجمع الفلوس باش يدير شي مشروع في المغرب. مزيان، فعلا جمع الفلوس والمسائل شوية، هبط المغرب. الوالدين قال له ودي شوف دابا انت 3 سنين 4 سنين ديال الغربة، ما بقيتيش باقي صغير، غادي دابا 30 سنة، 30 سنة قررت تدخل فيها، تزوج ودير الوليدات ديالك وحنا والديك غادي نوقفوا معاكم. والله الا مزيان هذا. مزيان. تزوج فعلا، دار الوليدات، ولد جوج ديال البنات وولد، عادي كتوقع. عمرو ما فكر ان نطلعهم، كيطلعش وليداتو، لا وليداتي ومرتي شي كفار قريش، شي كفار اصنام عيسى، الكنيسة، ونحن. لا با عندي، امي عندي. يا ودي المراة كتقول له راه الحياة وهذه، زعما دير خير في وليدات. لا لا، تقول لها شو تقول لها طلقك. انا حنا كنحكموا، حنا المراة، انت طوع طوع، طاع طاع، السمع طاع. المراة قالت لي واخا صافي. وليدات بداو كيكبروا، كيصيفط mandat، ما دارش مشروع، صيفط ال mandat، كيجمع الفلوس، صيفط ال mandat وكيدكس، ما طلع ولادو ما والو. دازو السنين، ولادو ما قراوش. قال ما كاينش. ولدو تا هو تبارك الله ولا عنده 19 عام. وليد دابا القانون نتوما في اسبانيا، التجمع العائلي، انت دابا ضيعتيني، كان ممكن. اسكت ولدي، شوف حنا كنعرفوا هنا مشاكل خطر، كنعرف مصلحتك. ايوا والدي هوايا هما جدود ماتوا توفاو، بقات المراة والولاد. هو كيهبط يطلع عليهم مرة مره، عايش هنا مع الزوافريه، ما دار دار لا في اسبانيا، ما دار دار. مع السيد بدا كيكبر، الخدمة بدا كتنقص، حتى واحد ما بغى يخدمو. الدراري خرجوا للطريق، البنات وحده ما بقاش قادره، ما كاينش اللي غيحكمها، خرجت الطوع فمشات الامارات. والثانية كانت تقول لامها راه بغيت نمشي لديك هويلبه، ولكن خصني نكون مزوجه ونطلق، كي غادي ندير؟ اولا عطيني ندور مع الناس ديال هذاك انابيك اللي كاينه كتجي هنا عندنا، عطيني دوري معايا، بعيدة هباك ولا شي كديري، وراه انا ما عندي كي ندير، راه غنخرج نفسك، بغيت ندير بحال اختي، اللهم نمشي ندور معاهم يديوني نخدم العرض بالكتاف. الولد حرق حرق، وصل اسبانيا كيقلب على باه، تلاقى مع باه، لقى ساكن مع الزوفري. اش هادشي؟ اش كدير هنا؟ ويلي انا ضيعتيني. الدري كبر، جا هنايا، قال با شوف انا تبلا بالبليه، حيت ما قرا ما حتى حاجه. با تفرق معاه هنا بالمشاكل وهادي وديك، عطيني ساعة وجرى عليه، ما تسكنش معايا، قلب على راسك، دبر البحيث مستقبل دار. المراة مسكينه بقات تما وحدانية، مرضت له بالمرض الخايب. شنو يدير؟ يعالج مرته؟ ما عندها علاج. طلعها، ما بغاش يجمع المسائل، كبر في السن، الاولاد تشتتوا، وذاك اللي هنايا راه تا هو بالمشاكل. الخلاصة ديال العربي: ما تعتقش ولادك وما تعتقش مرتك، انت راجل. من سولو العربي قال لي علاش؟ قال لهم اخويا انا كنخاف على مرتي وولادي من الكفار. كتخاف عليهم من الكفار؟ قال لهم كنخاف عليهم يخرجوا للطريق، لان هاد الدولة هذه بلاد الكفر. وجيتي دير هنا؟ انا جيت نجمع المال، والولاد والمراة خليتهم في اماره المؤمنين. ودابا شنو دابا؟ حنا وانسان وحنايا، ودابا الله يغفر لينا. ايوا هذا ما كان، هذا هو العربي. ما عرفتش واش مرتو ماتت مسكينه ولا لا، حيت راه ما عندهمش شي ملك، ما عندهم والو، حيت ما كاينش المادة، والفلوس اللي كان كيجمع ما عرفت فين مشات. واش كان كيقام مرض، ما بغاش يجيب ولادو للحرام. نتوما متفقين مع العربي؟ كيفاش بان لكم العربي؟ رجل شجاع، ولكن الوطنية وبغى اماره المؤمنين، كيبغيش هو داكشي ديال الكفر والخمر والحشيش والدعاره والفساد. وما عمرو شرى تا طوموبيل، ما عندوش تا طوموبيل، بيكالا ما كيكسبها. اش لكم في العربي؟ وهذا العربي راه منو عدد ما عتقوا حتى واحد، ما عاش ما خلى الناس تعيش. خلوا لي التعليقات من بعد ما الفيديو على العربي. دوزو المهيدي. شو المهيدي؟ المهيدي واحد الانسان تا هو جا تا هو باقي صغير، كتعرف فلاحة توصل ل 50 60، سير تلحدتوش وقلب على واحد صغار منك، حيت ما بقيتي فيك حتى قيمه، حيت الفلاحة ماشي حاجة نقولوا مضمونه للمستقبل، غابا كديبان dépannage، كديباني بها بين ما لقيتش شي حاجة احسن، حاجة احسن قرا دير شي حاجه. لا، المغاربة ديما كيفكروا ان البندر هو اللي غيبقى لي ممكن كون هيكن ملك. لو كان ملكك كنتي انت مول البندر هانيه عادي، انت ديالك، كتضرب مسكين بالشهريه ديالك المسائل، نهار تعطي ما يعقلك حتى شي واحد. رغم ان انا كتب الناس ديال البندر، الاب ديالي كان الناس ديال البندر، ولكن الاب ديالي بغى يقرينا باش نكونوا حنا رجال، بغى يكون عندنا مستقبل الى اخره. يعني البندر ماشي هو شي حاجة اللي تقدر، لا، هي غير مجرد كتعاون بها، ما تقدرش تحطها في بديل، لان هي الفلاحة لو كان ديالك ماشي مشكل، لا كان ديال الناس غتاكل الدق. احتراماتي للفلاحه مزيان. اما في المغرب راكم عارفين الفلاحة كبيرة، خلاص بلا ما نتكلموا. هذا العربي. ندوزو للمهيدي. المهيدي تا هو كما قلت لكم جا صغير، تا هو في الفلاحه، ما عندوش شي حاجة اخرى غير الفلاحه. الفلاحة وحده من الاعمال، يعني ما بين الفلاحة كاين الفلاحة والبني والفندقه، هادو هما ثلاث الحوايج اللي كيحتاجوهم المهاجرين في اسبانيا بالذات. غير هما المغاربة ما كيمشيوش للفندقه لان كيبغوش يخدموا في الحرام. كاين كتكلم على الشراب، وكاينين مغاربة وعرب اللي فاتحين بيران خمر والشراب عادي، وكاين اللي عاد فاتح ديسكوتيكا عادي، لانه كيشوف راسو داك الرزق، حيت طالما هاجر انتما كتقول لهم الهجرة حرام فكيبيع الحرام، رغم ان الحبشة ماشي حرام، مشينا ليها ماشي حرام، نهرب خوتنا المسلمين. لذلك اما الفنادق ديال المغاربة وداك الشيء، هذاك الشيء حاجة اخرى، قلال بزاف. كيبغوا اللغة وكيبغوا داكشي يكون الانسان قاري واعي، الفندقه، الانجليزيه، الاسبانيه، الفرنسيه، تخدم في ال tourisme. كنتكلم على المناطق اللي فيهم الصيف خلاص، ماشي هذا الموضوع ديالنا. المهم المهيدي خدام، والدي قال له ودي شوف تزوج، يعني ضروري الوالدين كيقول لك ودي بغينا المستقبل ديالك والوليدات. فعلا كان الله الا هذه المنطقة ديال مزيان، تزوج، دار الدار ديالو، طلع المراة ديالو، وليداتو تزادوا في اسبانيا الحمد لله. هذا ماشي بحال اللي في المغرب، هذا زادوا في اسبانيا، تقاتل مع الوليدات، داروا ريقات جنسية بغيت نقول، ولا ولادو اسبان. هو مسكين ما قاريش فجاتو صعيبة يدير الجنسية الاسبانية، ولكن بقى حب الوطن والملك، وعاشا ما تعاشا، وكيقول لوليداتو شوفوا خصنا نمشيو نشوفوا جدودكم. كل عام في الصيف، عام عامين كيهبطوا على حسب الظروف، كيهبطوا كيشوفوا جدودهم. واحد النهار جدود توفاو، الدراري بداو كيكبروا صافي العضلات وكذا، حتى هو والد جوج وليدات وجوج بنيتات الله يخليهم ليه مسكين. هي ديك داز السنوات توفوا والدي هوايا، ف قال لي الوليدات الوالد حنا عندنا ال plan، عندنا السيطاس ديالنا، يعني عندنا عندنا الخطة ديال كيفاش خطه، حنا بغينا نسافروا وين الطاليان، واحد صاحبي في الانجليز، حنا الجنسية حنا خصنا نسافروا المغرب، كنتعدوا تما وكذا، بشر خير كريساج. ولكن الوالد جدا راه توفات وجدي توفى، طلقنا الوالد بزاف هكذا، يعني ما جاتش حنا قديمة تمشي المغرب، سير الوالد المغرب شوف خوتك وعمامك شنو، شوف جيران وشحال. ايوا قال دابا الدراري وليدات راه الوطن، شنو الوطن؟ الوطن اللي جابك لهنايا وهرس لك ظهرك اسبانيا باش دير لنا مستقبل. الوالد شوف هبط نتايا الا بغيتي تهبط، حنا لا كان غادي غنديرو نكون هاني. ايوا بدا كيجمع المال في ديك المدة ديال الشباب ديالو، وبعد ما دار دارنا كان كيبني في واحد الدار في المغرب. الراجل كان كيهبط ديك الدار اللي باش يشم ريحه البلاد ويزيد العود والبيض البلدي، داك الخبز ديال داكشي زوين فنين. كيهبط بوحدو كيدي معاه المراة، المراة قالت له شوف الوليدات بغاو يبقاو، انا ما عندي كي ندير، راه كاين شي كيمشي كيبقاو، شكون غادي يحدي هادو؟ لا ولاد كبروا راه تا يا الله، مرة يديها مرة تخليه يمشي بوحدو. الراجل صافي كبر، جا التقاعد، ملي خد التقاعد بدا كيدور في عينيه كي غادي ندير، باغي يمشي للمغرب. وقال لولادي شوفوا وليداتي انا فكرت غادي نمشي للمغرب غادي نرتاح تما مع من الوالد. صافي داكشي يجمع صافي الحمد لله قنعنا. ارتحيتي يا الوالد وكدير السبيطار والدواء اللي كتبع، واو حنا وراه سيدنا دار AMO AMO ولا AMO، غادي نمشي ان شاء الله ان شاء الله. سير وليدي سير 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 الوالد سير. مشى للمغرب، مشى لقى كاع صحابو ماتوا، جيرانو تحولوا، عشرانو شي طلق شي دخل الحبس شي ما كيعرفوش فين مشى، كل واحد فين هز راسو، بقى راسو بقى بوحدو تما مسكين كيدور في راسو بحال القرد. هادشي اللي كيدير، كيطل من البالكون ما كيعرفو حد، كيهبط لتحت حدا الباب كيبقى مسكين ها والعكيكيز، وبقى تشوف بقى تدور في عينيك كيعرفو حتى واحد. ايوا شافت هي بقى راسو بوحدو ما كاين العوين. المرا قالت لي انا غنجلس مع ولادي، نخلي قالت لي الطبيب ونخلي الحياة ونخلي هادشي وليداتي حدايا، مشى نهبط يعطي لك الجايحه اللي عندكم كلها عندك، سير ليها انت بوحدك. داكشي اللي كاين. واحد المرا كبيرة شتا كتغوت، راه البداية ديالنا ضعف واخرنا ضعف الحمد لله، هادشي اللي كاين. الله يكبرنا طاعة الله، شكون الرجال ماشي شمايت، غنبيعو الوهم لبنادم ونبينو ان حنا وطنيين باش بالفم. يا هذيك شافت هي مشى عند واحد السمسار قال لي شريف. الدار اش كدير لها؟ ضيع فلوس كحلة في ديك الدار باش يبنيها. قال شنو؟ قال لي بيع. ها لي بيع بيع. قال لي انا ما قادر، انا بوحدي هنا، ما كاينش اللي يوقف معايا. شنو يدير؟ دخل يمشي يتزوج مرة اخرى تقابلو مثلا، دخل مع الورثه، هو من حقه يقلب على مرة اخرى، ولكن المرة الاخرى شنو عصا باش يرتاح خصو يا هذيك. راجل كبير مسكين صافي، بدا كيخرخر، حط السوارت تما للسمسار، تفاهم معاه، قال لي راه نمشي بحالي، كون شي حاجة عيط ليا. باع الدار ورجع اسبانيا كيعيش مع وليداتو اللي لقاهم جنبه، حيت هو ما كبرش وليداتو باش يعيشوا في المغرب، هو كبرهم باش يكونوا صبليون رجال، فهمتيني؟ صبليون ماشي مسيح، صبليون مسلمين، غير هما بغاو يعيشوا في واحد الدولة اللي عطاتهم الكرامه، القانون، الحقوق، الواجبات. كتفرض علينا ضرائب نعم، ولكن ثاني كنعيشوا مزيان، كنعيشوا مستورين. الا كانت شي حاجة كتوصلك حتى للدار، البنكه ديالك، ما محتاجش انت تبقى تسعى وتطلب وتقول عاش الملك شيتا عاش شيتا ماشي ما كاينش هذايا. بغيتي شي فرصة كتوصلك في الستره، ما كاينش هذيك. ويجي رمضان تبقى توقف عباد الله في الشموشات باش ياخذوا مساكن القفه اللي فيها سنيده وعدس ولوبيا وكارطون ديال قرعه ديال الزيت واتاي والبوطه واللحم والحوت، دبر عليه باش عندنا مسكين بهيمي. كاينين حالات اخرين ما بغيتش ندخلهم، بغيت نعطيكم المهيدي والعربي باش تعرفوا شنو كاين. اللي غيسولني على العربي واش كان عنده شي تقاعد، ما التقاعد ديالو هنايا كان كيخدم في ال noir، كان كيخدم هي ولكن ما جمعش لانه كان كيخدم في ال noir، كان كيخدم في ال paro، كيشد ال chômage وكان كيخدم، الا كان شي paro كيشدو، كان ما عندوش التقاعد لانه كان كيخدم في ال noir، ما باغيش، كيقلب هو ديما على ال noir، حاجة سهله. هذا هو الانسان اللي كيقلب غير باش يجمع الفلوس يمشي للمغرب. الاولى تشت ولادو ما عتقهم، بقاو في ستو، والثاني جاب الله بدا كان وليداتو كبروا هنايا. والوطنيه هي ماشي انك تقول عاش الملك، الوطنية هي تقول ان بلادك بغيتها تولي بحال اسبانيا. ملي تبغي الخير لبلادك هي تقول ان بغينا دوك الناس اللي كاينين هنايا يكونوا تما، عاد الساعة نهضروا. اما باش تقول واحد الانسان اللي كاين كيقول الملك شفار ولا الوزير شفار هو خائن، راك انت اكبر حمار. هذه خذها من عندي. الا كنت كتقول الا الناس اللي كتفضح وكتشرح لك الموقف او الاوضاع في المغرب وتقول لي انه هو مكلخ او عفوا او خائن، انت هو المكلخ. انا نعطيك واحد الدليل، شوف معايا هذه اللقطة هذه، شوف معايا مزيان، شوف شوف. عاش الملك! عاش سيدنا! عاش سيدنا! عاش عاش سيدنا! الله ينصر سيدنا! عاش سيدنا! عتقنا وحدنا من القهرة، ومين مسكينة ماتت على قبل المحل، ومين ماتت على قبل الدويرة. عاش سيدنا! الله ينصر سيدنا! شحال من عام وانتم هنا؟ حنا 43 عام، 43 عام حنا هنا، 43 حنا هنا. قبلوا تما 8 الفوز هنا، 8 الفوز اللي قبلوا. عاش محمد السادس، امي طاحت هنا، امي توفات هنا. عاش محمد السادس. امي ماتت هنا، بعينكم الله، بعينكم الله، امي ماتت هنا، امي ماتت هنا، بعينكم الله، ما ننساو. شيا كيريبو كتقول عاش الملك، ضيعتونا درتونا. انا كنت صحابها كيريبو لها الدار، غادي يبنيو شي دار اخرى ويعطيو شي تعويض. في الوقت غالط كانت صحابها كتغوي كتقول زعما عاش الملك راه كيريبو غيعطيوها. قلت لا، تعديتوا علينا، الله ياخذ الحق. كي غادي دير هاد الناس هادو؟ واش هادو بشر؟ دابا هادو باينة فيهم ساكن كيشبعوا الماء وكيدوشوا يوميا وعندهم الدوش مركب تما في الدار، ياك عندهم عايشين ياك، عندهم القواد هادو وعندهم الطواليطات وعندهم. فانت اختار شنو بغيتي تكون. بغيتي تولي بحال وليدات العربي ولا وليدات المهيدي؟ اولا شكون انت بعدا؟ كاين بعدا قبل ما نهضروا على الوليدات، شكون انت؟ حيت كنقول وليدات هذه وليداتك انت، زعما شكون انت، العربي ولا المهيدي؟ هما بجوجهم غالطين، غير واحد بعدا كاين على الاقل عتق وليداتو، الثاني شردهم. خليو التعليقات ديالكم، هذا ما كان. لايكات، تعليقات، partage، abonner الى عجبكم الحال. صافي، يلا السلام عليكم. الله يعاون.